مهدي حيده، جيت من مدينة فاس وخرجت لي الفيزا وجيت ناخذها، وهذا العام ان شاء الله غنمشي نكمل القراية ديالي في la Chine. زعما ما نقدرش نقول لك زعما هكا شعور عادي، ما شوية ديال الدهشة مع شوية ديال الخلعة مع كل حاجة كتجمع عليك شوية وصافي. غادي نمشي نقرا l'informatique management في شينغدو. كنت كنسكرولي في انستغرام، طلع لي الاشهار ديال كومبيس، دخلت عمرت صافي ويصوني ليا ايوب، صونا ليا ايوب صافي. من ديك النهار بديت مع كومبيس. Service زوين، زعما ماشي حيت كاميرا ولا لا، بصح service زوين. كان معايا الدري، كنت ديما مصدعو، كنسولو ديما les appels، ديما هكا كيشدو بالخاطر وشكرا. خديت الفيزا في 29 في اوت في 2024، وان شاء الله غادي نمشي في le 13 سبتمبر من 2024. Équipe زوينة الصراحة، شكرا كومبيس.